السلام عليكم. السلام. مرحبا يا صبري. عايشك. وين جبتنا خويا؟ Camp de Mars. Camp de Mars في مارس. الصحراء في تونس. Oui. باهي، نحكيو على ال Camp de Mars وسوزوكي ولا نحكيو على جيمني؟ نحكيو على الزوز en même temps، خاطر هو c'est un événement ما بين الزوز. Voilà. صار. Donc ال Camp de Mars، احنا بعاد على دوز تقريبا 100 كيلومتر. اي، 100 كيلومتر، اما في الوقت راهي 3 سوايع. 3 سوايع ماشي، خاطر كلها صحراء. احنا déjà توا نسميو دخلنا برشا صحراء، لكن احنا في باب الصحراء. Donc هنا سوزوكي تونس مع le Camp de Mars باش يعملوا des activités وجو. هنا c'est Camp de Mars شرى من عندهم des سوزوكي وعمل académie. عملت sa propre académie. اول initiative هذايا تصير في تونس par rapport à la conduite tout terrain، خاطر العباد راهو حتى اللي يسوق بالكدا في الكياس peut-être ما عندوش les aptitudes في tout terrain، يلقى روحه عبارة ما عندوش permis جمله. عجبته الكرهبة اما ما عنده ما عمل. Exactement. معناها ما ينجمش بالحق يستغلها في حقها، voilà. حاجة باهيه قلنا زكريا. اللي هي pour commencer في ال off-road، كرهبة صغيرة خفيفه، empattement صغير. L'empattement هو نفكره هو ما بين العجالي القدامين والتيلانين entre axes، اللي هو معناها لا علاقة بما نشوفوا فيه احنا مثلا في التويوتا. وكل هي unique الحقيقة الجيمني في الحكاية هذيا عالميه. خفيفه، روحها خفيفه. صحيح، وميزانها خفيف. Donc هي تويكا فيها une motorisation 1.5 atmosphérique، فيها قداش؟ 130 newton-mètres de couple. 130، فيها 105 chevaux DIN. Voilà، وهنا نشوفوا زاده اللي هي بالحق معناها نكملوا نشوفوا هنا على طولها معناها. على طولها قد une mini citadine. اي، 3 متر و50، معناها نحكيو 3 متر و60. Exactement. نحكيو على فيات 500، نحكيو على اقل من فيات باندا. Voilà. فهمت؟ D'ailleurs هذايا الداخل كي نجيو نشوفوا par exemple نلقاو اللي هي صغيره. Donc en termes اقرب هي شوفوا شوية من داخل. C'est l'objectif هذا، خاطر تنجم تبيع في وسط البلاد، تقريها facilement. زاد لا، هنا par exemple كي نجيو نشوفوا rapidement شنو هو الدخلاني، معناها سهلة برشا، معناها نراو l'espace هنا قداش كبرها. هنا البارح انا قلنا حاجة صبري، اللي هي au niveau équipement رينا par exemple l'écran tactile ماهوش مستحقين. L'écran tactile كبير و pratique وكل شيء. اي. اما pour une fois option ماهيش صالحه. ماهيش في بلاصتها، خاطر هذا الكرهبة كان باش تستعملها في tout terrain، vaut mieux avoir des boutons physiques. صحيح، فهمت، معناها شفت هناك التكنولوجيا تولي ما عادش عندها محل. هاكا ساعات نبداو نلوجوا على l'écran tactile ونوليو نتشكيو، ما يعجبنا حتى شيء. Voilà، احنا يظل لي تويكا لازم نمشيو نركبوا باش نمشيو بها. Donc هاي اطلع تويكا نمشيو ومن بعديك خلينا نشوفوها شنو هما les نتاعها بالحق معناها sur route. Donc حبينا شنو نوريوهم تو نعرف الصحراء. الدخلاني نتاعها، و surtout اللي قاعد تسوق انت توا، la facilité معناتها des manœuvres و de franchissement. صحيح، هنا الكياسات معناها مختلفين. احنا عملنا كياس جينا من دار عيد، تشوفوا في التصاور. فما partie حجر. صحيح. فما partie dune وفما partie piste، اما qui cache de mauvaises surprises، معناتها تلقى حفره، ساعات حجره، ساعات رمل في وسط. هنا par exemple شو معناها ما عندهاش مشاكل في انها تتعدى هكا، رغم اللي هنا ماهوش hard برشا وكل. Déjà انا في ال quatre high، معناها حاط مانيش حاط. معناتها انت حطيتها في ال quatre roues motrices. Quatre roues motrices léger، معناها ماهيش. اما هنا la facilité بالحق قوية ياسر وخفيفة خفيفه، اللي كنا نحكيو فيه معناها. انا je pense ال choix اللي باش تتعلم على هذه فكرة باهيه، معناتها خاطر c'est un bon compromis من النواحي الكل. D'ailleurs فكرة ال académie في حد ذاتها ذكية ياسر، انه الواحد ينجم يجي في الصحراء منه باش ما يقلقش، يتعلم حاجات. فما انواع نتاع des terrains اللي هما ينجموا يكونوا كيما simples، كيما كي يبدا بهم هما، يبدا هكا يجرب يطلع في des dunes هكا معناها simples، كيما style هكا معناها، فهمت؟ ولا les dunes العاليين معناتها. اي. Les murs معناتها. اي صحيت، ولا ينجم يمشي ها باش نمشيو احنا تو نشعبطوا شويه، مش حاجة كبيره، اما en fait هنا احنا في باب الصحراء. معناها réellement الصحراء هاي قدامنا. D'ailleurs الفوق غاديكا نشوفوا اللي ثم جيمني مكمبي بها في اي exactement. معناها هنا نشوفوا ولا la facilité كيما قلت صبري بالحق. اي معناتها pour عبارة على كرهبه نتاع auto-école. Elle a été bien étudiée ou bien choisie. صحيح، معناها هكا ترى الاخر غاديك تنجم تعمل هكا، تقول هاي برك نحط quatre roues motrices، نجي هكا كيفاش نعمل؟ نحط ناقف. نحط N. N اللي هي neutre. وننزل ونعدي هكا نحي déjà l'ESP، ومن بعديك بطبيعة الامر نجم نحط في ال deux ونبدا نمشي بشوية ونبدا نفارع بشوية بشوية من غير حاجة كبيره. هكا نرد بالي شوية voilà، وبعديك نهبط. شوفوا هنا كيفاش شو l'angle d'attaque توا شفناها اللي هي هابطة هكا وخشمها ما مسش، على خاطر l'angle d'attaque اللي هو العلو نتاعها من قدام في ما عندهاش porte-à-faux. ما عندهاش porte-à-faux. ما عندهاش porte-à-faux بالحق. معناها ترى كيفاش تميل، ما تحسش اللي عندها، حتى رغم اللي centre معناها de gravité نتاعها عالي شوية، معناها 21 بالحق. بعدين l'empattement كي هو قصير بالحق بتخليك ي rattrape ديما الكرهبه. وتنجم زاده تمشي في مثلا مع des مثلا حاجات رجعوها ولا هنا. مع العلم انه ننصحوا قبل ما نوفاو l'essai انه ما تمشيوش للصحراء وحدكم. ديما تخرجوا زوز ثلاثة كراهب. صحيت. واحنا راهو عملنا formation قبل ما نخرجوا، راهو مش هكاك. معناها ماهيش déjà ال campement كيما حكينا لكم اللي هو معناتها تعرف ولا ما تعرفش، la formation est indispensable، لازم تعملها. Voilà، donc هذا كان l'essai. عندك ما تضيف صبري؟ والله un événement très très sympathique، فهمت؟ فيه معناتها on voit du monde، on voit des عباد مغرومين، عباد مش مغرومين، اللي مش مغروم قاعد يتغرم ويتعلم، و c'est une aventure en elle-même. وحاجه عجبتنا على الاخر انه ما ثماش connexion. ارتحنا. Donc ارتحنا من الانترنت وارتحنا من التفراج وتمتعنا بالطبيعة بالحق، ورينا معناها. انا والله tenté باش نعاود نطلع توا. لا لا لا، خلينا هون. لا ما بالحق احنا on vous invite اللي ينجم يجي le 3 مارس، راهو كانك سافرت والله عبارة ماكش في تونس معناتها. اي هكا هاو نقولوا لهم احنا توا très bientôt باش نمشيو نطلعوا الفوق غاديك بحذا الجماعه. Bon بالكرهبه هذه باش نبداو نحاولوا نطلعوا كعبه كعبه، ومن بعديك نقول لكم bye bye bye.